قررت الدائرة الثامنة إرهاب محكمة استئناف طنطا المنعقدة بمجمع محاكم وادي النطرون برئاسة المستشار سامح عبد الحكم تأجيل قضية خلية أبو تراب المنتمية لتنظيم داعش الإرهابي، والمتهمين في القضية المتهم السابع والمتهمة الثانية عشرة من بين 15 متهما ومتهمة وفقا لأمر الإحالة لجلسة 19 من سبتمبر المداولة مع استمرار حبس المتهمين. وصدر القرار برئاسة المستشار سامح عبد الحكم وعضوية المستشار عبد الرحمن صفوت الحسيني والمستشار ياسر عكاشة المكناوي والمستشار محمد مرعي وأمانة سر كل من أشرف حسن. وكانت النيابة العامة وجهت للمتهمين تهمة تأسيس أحد أبرز قيادي تنظيم داعش الإرهابي الهارب أبو تراب لخلية تابعة لتنظيم والإعداد والتجهيز للمتهمين للقيام بأعمال عدائية ضد مؤسسات الدولة بعد أن قام بعقد لقاءات تنظيمية لهم عبر البرامج المشفرة بالهواتف المحمولة ومواقع التواصل الاجتماعي بشبكة المعلومات الدولية تجنبا للرصد الأمني. قام من خلالها بتكوين خلية عنقودية تتبع التنظيم داخل البلاد لتنفيذ مخططاته العدائية ضد الدولة، بعد أن تمكن من استقطاب العديد من العناصر النسائية داخل الخلية على قناعة بذات الفكر الجهادي لنقل الأموال والتكليفات لعناصر التنظيم تجنبا للرصد الأمني ولتجنيد الفتيات والنسوة بغرض ضمهم لتنظيم داعش الإرهابي. وكانت المحكمة استمعت بجلسة اليوم لدفاع المتهمين، وطلب دفاع المتهم الأول أصليا الحكم في الدعوة واحتياطيا الاستماع لشهادة كل من الشيخ محمد حسان والشيخ مصطفى العدوي والشيخ أبو إسحاق الحويني نحو ما ورد بالتحقيقات على لسان المتهمين بتأثرهم بخطب ودروس السابق ذكرهم، والتي كانت تحثهم على السفر إلى سوريا للانضمام للجهاد ضد الفكر العلوي. واستمعت الدائرة الثامنة إرهاب بمحكمة استئناف طنطا المنعقدة بمجمع محاكم وادي النطرون برئاسة المستشار سامح عبد الحكم وعضوية المستشار عبد الرحمن صفوت الحسيني والمستشار ياسر تأجيل قضية خلية أبو تراب، وهي الخلية المنتمية لتنظيم داعش الإرهابي، إلى دفاع المتهمين. وجاء ذلك بعدما طلب دفاع المتهم الأول في القضية أصليا الحكم في الدعوة واحتياطيا الاستماع لشهادة الشيخ محمد حسان والشيخ مصطفى العدوي والشيخ أبو إسحاق الحويني بسبب تأثر المتهمين بخطبهم ودروسهم والتي كانت تحثهم على السفر إلى سوريا للانضمام للجهاد المتطرف. وتخلصت الدعوة في تأسيس أحد أبرز قيادي تنظيم داعش الإرهابي الهارب والمكنى أبو تراب لخلية تابعة للتنظيم والإعداد والتجهيز للمتهمين للقيام بأعمال عدائية ضد مؤسسات الدولة بعد أن قام بعقد لقاءات تنظيمية لهم عبر البرامج المشفرة بالهواتف المحمولة ومواقع التواصل الاجتماعي بشبكة المعلومات الدولية تجنبا للرصد الأمني. كما قام من خلال هذه الاتصالات بتكوين خلية عنقودية تتبع في الأساس للتنظيم داخل البلاد، كل هذا بهدف تخطيط وتنفيذ مخططات عدائية ضد الدولة. وقام بذلك بعد أن تمكن من استقطاب العديد من العناصر سواء النسائية أو الرجالية، وكلهم على قناعة بالفكر الجهادي لنقل الأموال وتكليفهم لعناصر التنظيم، وهذا كله لتجنب الرصد الأمني وضمهم لتنظيم داعش الإرهابي العالمي. العاصمة للحقيقة وجه واحد.